حدث نصيبا. انهيار أكبر سد عرفته العرب، سد مأرب. البحث عن الحياة أصبح الشغل الشاغل لكل من رزئ بالسد. ذاك دفع أبي الملك العظيم مالك بن فهد أن يهاجر مع من أطاعه من ولده وقومه وعشيرته من الأزد، بحثا عن أرض الحياة. حمله قلبه المدخم بالكبرياء والعظمة أن يسلك شمالا نحو أرض الحلم. وقف الملك على جرف صخري فأبصر في هذه الأرض شيئا من روحه العارمة تسري فيها. هواؤها شغف قلبه، ترابها أثر كبرياءه. لكن في هذه الأرض هناك من هم بجانب العرب، يستوطنون ربوعها وينتفعون من خيراتها، وبعضهم عاث فيها فسادا وأزعجوا أهلها العرب. هناء ولدي، ستحمل رسالتي لملكهم فجرا، لعل السلام يعم بيننا. كانت رسالة أبي مالك للمرزبان تقول: افسحوا لي في قطر من أقطار الأرض التي استوطنتموها، ومكنوني من الماء والكلاء. كانت عين المرزبان حمراء كاللهب ترمي بالشرر. إنه لم يرضى أن يشاركه أحد في أرض عمان. هذه الأرض ملكي ولا ينازعني فيها أحد. لا نحب لهذا العربي أن يضيق علينا هذه الأرض، ولا حاجة لنا في جواره. ومن تسول له نفسه اجعل عظامه سقفا لبيتي. تلك كانت صرخات المرزبان لجيشه مع قوة غازية عددها يفوق عددنا، مدججين بالسلاح لتطق طبولهم وينفخوا في بوق الحرب. أبوا مسالمتنا وعزموا حربنا. أبي مالك بن فهم قائد عظيم، خاض حروبا ومعارك، همسات النصر تجوب أذنيه. كل هذا من أجل ما ينشده قلبه. حشد مالك جيشه ووزع أبناءه على الصفوف وجعلني على ميمنة الجيش وزأر فينا: يا معشر الأزد، أهل النجد والحفاظ، حاموا عن أنفسكم وذبوا عن مآثر آبائكم، وقاتلوا وناصحوا ملككم وسلطانكم. فإن انكسرتم وهزمتم اصطادوكم بين كل حجر ومدر، فإن هذا اليوم له ما بعده. اهجموا أيها الجنود، ضيقوا عليهم، اقتلوا هؤلاء العرب، مزقوهم. هم أوقدوا نار الحرب وسددوا سهامهم، ولا يفن الحديد إلا الحديد. هجوم، ثبتوا في القتال. تبدأ الحرب وتحتدم المعركة. اختلط الضرب واشتد القتال، فلم نسمع إلا صليل الحديد ووقع السيوف. الجنود، أين فيلنا العظيم؟ المرزبان يأتي بفيله الأبيض العظيم. أدخل الرعب في قلوبنا ودبت الفوضى في صفوف جيشنا، وزادت شراسة العدو وضربه. تمر الحرب ونخسر. كل خسارة هي خسارة صديق أو قريب. فداكم أبي وأمي، احملوا معي على هذه الفيلة واطعنوها بأسنتكم ورماحكم وسيوفكم. وإذا بمالك بن فهم يقتل الفيل. صراخنا يخيف أكثر من طبول المعركة، وسيوفنا تلتهب أكثر من نيران الحرب. اليوم لنا. عندما فشل المرزبان في مجابهتنا أمر بتوقف الحرب. قاطه غروره أن يرسل أعظم قواده لمبارزة الملك العظيم مالك. كان كل رجل منهم يعد بمئة فارس. هلم إلينا لننصفك بأنفسنا، ويبادرك منا رجل لرجل، فإن غلبناكم وليتم أدباركم خاسئين. لكن أبي مالك رغم كثرة الجراح وثقل الحديد تمكن من قتل أعظم 3 فرسان عرفهم المرزبان. تعال تعال يا مالك، تعال ليبارز مالكا. اشتبكا واحتدم النزال.
وجرحه المرزبان في عضده، لكن الروح تشتعل أكثر وأكثر. فانتصر القائد العظيم مالك بن فهم ليطرد المستوطن الذي أزعج العرب، ليظفر بهذه الأرض العظيمة التي سالت دماؤنا من أجلها، الأرض الحلم، عمان. عمان هي الوطن، وهي الروح، وهي الوحيدة التي ترخص دماؤنا من أجلها. عمان تحكي قصص من تاريخها. تمر الحرب ونخسر الحرب الحقيقية، لم تبدأ بعد. على تلفزيون